سلام سلام حبيباتي، خواتاتي، الزينات تاعي، الشابات تاعي، الوردات تاعي. J'espère que vous allez bien. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا في هاد la vidéo. معكم احلام، انا ça va الحمد لله. مرحبا بكم مجددا في قناتنا Dreams World Officiel et avec une nouvelle vidéo. La vidéo تاع نهار اليوم عباره على une petite routine. J'espère que vraiment تعجبكم كيفاش j'ai passé ma journée. قبل ما نبداو هاد la vidéo, j'espère vraiment تروحو ديروا لي دوكا دوكا un j'aime et n'hésitez pas de laisser un commentaire, puisque نقرا كاع les commentaires ونريبوندي عليهم. والا مازال ما اشتركتوا في قناتي، واش راكم تستناو حبيباتي؟ اشتركوا، خلوا العائله تاعنا تكبر كتر وكتر، parce que والله غير بزاف نفرح بكم كي نشوفكم. وهاد la routine مختلفة على les routines تاع d'habitude حبوباتي، parce que هادية من دار خالتي، ماشي comme d'habitude ندير لكم des routines من la cité et tout، من la fac وكاع. Non, هادية c'est une routine اللي جوزتها toute la journée، جوزتها في دار خالتي. En plus, j'étais toute seule. كان معايا وليد خالتي صغير، parce que خالتي وراجلها et tout راحوا لل médecin, donc جوزت la journée وحدي في الدار مع ال ménage، طيابك ولا بالكم. Donc تبعوا la vidéo jusqu'à la fin. حبيباتي، غير نتمرقد، اول حاجه درتها رحت ل salle de bain، غسلت وجهي, bien sûr, la première chose اللي نديروها كل صباح. وهنايا حبوباتي حبيت juste نعتذر منكم. Je suis vraiment désolée, je sais que طولت الغيب عليكم. الله غالب، والله غير كانت عندي ظروف. J'espère vraiment تقدروا هذاك الظرف اللي كان عندي وتسمحوا لي، parce que j'étais obligée باش نغيب هاد les 15 jours ولا شحال. ومن بعد وجدت le petit déjeuner تاعنا انا ووليد خالتي صغير. Bon, حاجه بزاف بسيطه. هادوك الخفاف كانت دارتهم خالتي، ربي يحفظها ان شاء الله، وهادوك les croissants شريناهم، وهذا ما كان، genre قوينا بحاجه خفيفه. وهنايا حبيباتي حبيت نشكركم كامل نتوما 600 مشتركة اللي راكم في قناتي. حبيت نقول لكم صحيتو بزاف بزاف اللي راكم تدعموني، وانا بكم اللي راني ندير في ال courage باش نقدر نكمل في هاد الحاجة اللي بزاف بزاف نحبها. Donc ربي يخليكم ليا ان شاء الله يا العميرات تاعي، ويخليني ليكم، وان شاء الله كل يوم نحتفلوا ب600 الف مشتركة ونتفكروا هاد النهار كامل مع بعضنا. والله غير بزاف بزاف نحبكم. وعد مني حبيباتي راح ندير المجهود تاعي باش دائما نقدم لكم الافضل والافضل ان شاء الله. وتانيك نوعدكم بليك ما نزيدش نطول الغيبه عليكم بزاف. ومن بعد juste ما كملت رحت directement باش نغسل الماعن حبيباتي. Toujours toujours avec le même problème. نقول لكم سمحوا لي، انا في دار خالتي ما عنديش un support ولا باش نشد تليفوني، هذاك le bras ما عنديش في دار خالتي وكاع، donc ما نقدرش نصور à l'aise et tout. Donc سمحوا لي حتى وين نقدر vraiment نحل هاد le problème. ومن بعداتك après ما كملت هذوك الماعن رحت ضربت سيقه، الله الله، سيقت كامل الدار. كي نكونوا وحدنا في الدار ولا غير جينا على واحد الشطاره سكتو برك. Je sais pas ولا نتوما تانيك تحسوا la même chose، بصح انا كي نكون وحدي نحس روحي plus active. ليلى ليلى، أيوة أيوة، ليلى ليلى، sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah eyvah, ona yine geceleri zehir edemem. Leyla Leyla, sana mecnunum ama وغير كملت ضربتها بتفحفيحه، الله الله. اتيليزيت هاد le désodorisant. ديرو capture الى حبيتو، parce que ريحتو بزاف بزاف top. الناس اللي يحوسوا على ريحه شابه لديارهم et tout، ننصحكم به énormément، parce que بزاف بزاف هايل. ومن بعداتك رحت نبريباري الفطور ولا الغدا. Donc كنا deux personnes برك في الدار، donc ما درتش حاجه كبيره ولا درت بيتزا تاع المقلاة. La pâte تاع هاد البيتزا بزاف سهله حبوباتي. ديت كاس غير ربع حليب وربع اللي مازال درتو زيت، يعني درت كاس غير ربع حليب وربع كاس زيت، والحليب لازم يكون دافي bien sûr. ومن بعداتك زدت عليهم بيضه، ومن بعداتك درت مغرفه كبيره تاع سكر ومغرفه كبيره تاع خميره الخبز، خلطتهم bien. ومن بعداتك زدت عليهم la farine، درت 3 كيسان فرينه مع اكيد الملح، واحد الملعقه صغيره ماشي معمره bien. Après ما نخلط كلش، نعجن هذيك العجينه شويه، واحد 3 minutes هكاك، نقصها على شحال راني حابه ندير من دويره، ça dépend الا رانا حابين نديرو des mini pizzas ولا كبار ولا. نقصها هكاك بلا ما تخمر ونديرها تخمر وهي دواور. OK، نحطها تخمر لهيكا ونروح نحضر la farce تاعي. Bien sûr، la farce راهي au choix. نديرو la sauce tomate، انا زدت معاها la viande hachée اللي كنت دبلتها مع البصل والثوم اكيد، مع les épices، ملح وفلفل اسود، وزدت bien sûr معدنوس. هذيك la viande hachée خلطتها مع la sauce tomate تاعي وهذا ما كان. ومن بعد après ما تريح لي العجينة هذيك très très bien، نجي نحلها بالحلال ونحطها فوق المقله ولا فوق الطاجين كيما هذا تاعنا، و bien sûr نتبعوا les mêmes étapes اللي راني ندير فيهم دوكا هكا. Voilà، وديكوريت بال torchis اللي كنت قصيته بهاد la forme اللي راكم تشوفوا فيها في la vidéo، ودبلته شوية في المقله مع شوية زيت هكا باش يجيني كلش طايب. درت هذا ال torchis ودرت زيتون خضر مقطع ودرت تانيك زيتونه كحلة في الوسط، ودرت شوية معدنوس، وتانيك بلا ما نساو اكيد ال fromage، نرابيولو ال fromage من فوق، sachant que ال fromage تاعي ما كانش vraiment vraiment بنين. Non، ماشي question ماشي بنين، بصح ما يدوبش. Voilà، parce que سييت بزاف بزاف des types وسييت بزاف des marques. هنايا كنت خلطت واحد 3 marques هكا، بصح كامل ما يدوبوش ولا غير عياوني. Donc نتوما essayez vraiment تخيروا la qualité تاع ال fromage اللي تذوب واللي تكون مليحه. ليلى ليلى، أيوة أيوة، Leyla Leyla، sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah eyvah, ona yine geceleri zehir edemem. Leyla Leyla, sana mecnunum ama seni bilemem. Olmaz olmaz, sonra yine sana beni sev diyemem. Ne yapsam nafile, bomboş bir görsen halimi. Keşke yaşansa bir mucize. Çok zor anlatsam derdimi. Yok yok, düşüyorum dara, beni geri verin bana. Arada bir geliyorlar üzerime ama sakladım acının ne güzelini sana. Dünya bir yana, sen bir yana. Sor Leyla, beni bana sor Leyla. Anılara sor Leyla, ama çok zor Leyla. Kurtar beni Mevla. Leyla Leyla، Eyvah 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 eyvah، Leyla Leyla، sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah eyvah, ona yine geceleri zehir edemem. Leyla Leyla، sana mecnunum ama seni bilemem. Olmaz olmaz, sonra yine sana beni sev diyemem. Ne yapsam nafile, bomboş bir görsen halimi. Keşke yaşansa bir mucize. Çok zor anlatsam derdimi. Yok yok, düşüyorum dara, beni geri verin bana. Arada bir geliyorlar üzerime ama sakladım acının ne güzelini sana. Dünya bir yana, sen bir yana. Sor Leyla, beni bana sor Leyla. Anılara sor Leyla, ama çok zor Leyla. Et voilà le résultat final. J'espère vraiment يعجبكم حبيباتي. وحطيناها وفطرنا في غردنا. Bon، انا ما درتش زوج برك حبيباتي، درت plus que deux، بصح انا يعني مصوره غير زوج. ومن بعد هاتيك صوتيت لكم من الفطور directement للعشاء، parce que والله حبوباتي ما درتش حاجة زعما spéciale ولا j'ai fait rien de spécial. Normal، قيلت، خديت une sieste، تفرجت شوية في la télé، صليت، شوية connexion وهذاك ما كان. ومن بعد هاتيك جينا باش نتعشاو. هذيك la pizza قعدت لنا من تاع الصباح، سخناها برك مع داك سباغيتي كان دارتو خالتي parce que جاو العشيه، وانايا درت هذاك l'hors d'œuvre كما راكم تشوفوا. هذا ما كان. شفتوا العشاء تاعنا بزاف بسيط ومتواضع. و après العشاء اكيد اكيد غسلت الماعن. و puisque c'était une journée un peu fatigante pour moi, donc j'ai décidé de me reposer un peu. أنا كيفاش نروبوزي؟ Donc j'ai décidé tout simplement de prendre une douche. حبيت نوري لكم هنايا برك les produits اللي utilisés. Bon, انا ما نستعملش des produits extraordinaires ولا quelque chose qui est très cher ولا non, surtout كي نكون بعيدة على الدار. في الدار, bon, oui, j'utilise, OK, بصح كي ما نكونش في الدار j'utilise n'importe quoi. Bon, ماشي n'importe quoi, يعني يعجبوني quand même هاد les produits. نستعمل هاد فينوس الغنية عن التعريف الاصفر شامبوان. انا يخرج على شعري وبزاف يوالمني ولا غير franchement بزاف يعجبني. Donc نغسل شعري بهدايا ونزيد فوقو يعني après هاد البلسم هدايا اللي يجي في هاد la bouteille verte، بزاف بزاف هايل ولا غير يطلق لي شعري حرير، بزاف يعجبني franchement البنات. Essayez, je sais très bien que ما راحش تندموا عليه. وتانيك gel douche نيتيليزي هاد le produit تاع فينوس هكا باش نشجعوا المنتوج المحلي parce que بزاف هايل هاد le gel douche، بزاف هايل وريحته بزاف بزاف شابه. Donc نستعمل هاد le gel douche. وهنايا يا العميرات تاعي، après ما خديت هذيك التدويشه، الله الله امركم حسيت روحي خفافت. انا j'aime bien ندوش في الليل، بزاف نحب قبل ما نرقد puisque نخفف هكا ونفشل en plus de ça ونرقد directement، genre نرقد مهنيه. Donc بزاف بزاف نحب ندوش في الليل. وما تضحكوش عليا، je porte الجبات تاع خالتي، donc ما تضحكوش عليا s'il vous plaît. و après douche، حاشاكم واعزكم الله، نمسح ودنيا ب les cotons-tiges. حبوباتي، هادي c'est comme si une routine avant de dormir, genre on dirait routine ما قبل النوم هكا. ومن بعداتك bien sûr نبروسي سنية، malgré que انا نعاود ناكل plusieurs fois après ما نبروسي parce que انا من le genre اللي ياكل بزاف في الليل، بصح malgré ça, bien sûr لازم نبروسي. ومن بعداتك نرش وجهي بهدايا ماء ورد تاع نيال، بزاف نحبو ولا غير j'aime trop هاد le produit، بزاف هايل. ونخليه ينشف هكاك وحدو. و une fois ينشف حبوباتي، نروح نابليكي هذيك la crème hydratante تاع نيفيا. هذه غنية عن التعريف، je sais que la majorité فينا يستعملوها، malgré كاين beaucoup beaucoup de gens اللي راهم يقولوا بليك ما راهيش مليحه للوجه et tout, mais لا غالب، on peut rien faire, d'autres produits يسقاموا لنا plus cher, donc لا غالب كاع نستعملوها على بالي. ومن بعد ندير le brume تاعي هدايا اللي ديما نوريه لكم، بزاف نحبو. نعطر روحي الله الله ونزيد فوقو déodorant. ندير هذه الغوج تاع فينوس، ريحتها بزاف هايله. ولهنا حبيباتي نكونوا لحقنا لنهايه هذا la vidéo. كانت فيديو بزاف خفيفه، j'espère que vraiment تكون عجبتكم، ان شاء الله ما نكونش ثقيله عليكم. وما بقى لي غير نقول لكم وإلا عجبتكم هاد la vidéo ديروا لي j'aime، même si ما عجبتكمش باش تشجعوني ديروا لي j'aime. خلوا لي ارائكم في les commentaires، على بالكم نقراهم كامل ونريبوندي عليهم كامل. الا مازال ما اشتركتوش في القناه، j'espère vraiment تشتركوا. على بالكم بليك انا بزاف بزاف نحبكم، نموت عليكم. تهلاو لي في روحتكم العميرات تاعي و à la prochaine vidéo.